في بعض الأحيان فاش تنشوفو في المراية تنلاحظوا أن الشكل ديالنا متغير، أو أننا تنتحركوا وحنا واقفين فيكسيين ما تنتحركوش. مسألة اللي تتوقع لبزاف د الناس، ولكن بداخلهم ما تيصدقوش، تيقولوا غير تهيئ لنا. ولكن في الحقيقة هذيك ماشي تهيؤات، هذيك راه هي حقيقة. وداك الشخص اللي باين لك في المراية راه هو القرين ديالك. هادشي اللي وقع لكنزة وصحابتها بزوج، سمر وغيتا. واحد النهار العائلة د كنزة قرروا يسافروا، بغاو يمشيو للعروبيه للبلاد، وقالوا لها يلاه معانا. لكن كنزة تحججات ان عندها الحفاظه وما تقدرش تمشي معاهم، فخلاوها على راحتها ومشاو سافروا هما. كنزة فرحات لانها غتكس بوحدها، راكم عارفين المراهقين تيبغيو شي شوية يجلسوا بوحديتهم ويتصرفوا براحتهم مع الاصدقاء ديالهم. فقررت تعيط لصاحبتها غيتا وسمر يدوزوا معاها ديك الليلة. وداكشي اللي كان، عيطت لهم في التليفون قالوا لها واخا حنا جايين، وجاو لعندها. ايوا منين جاو هما شاعلين المسجلة بالجهد وتيشطحوا وتيغوتوا وتينشطوا وعايشين على راحتهم. من بعد كنزة ناضت على التلفازه وجلسوا تيتفرجوا في واحد المسلسل كوري، لكنهم حسوا بالملل. وهي غير تتنطق وتقول لهم واش تتامنوا بوجود الجن والاشباح؟ سمر نطقات وقالت لها انا ما تنامنش بشي حاجة ما عمرني شفتها. وهما يدوروا عند كنزه وسولوها، قالوا لها وانتي؟ قالت لهم انا تنامن بوجود مخلوقات اخرى. غيتا ناضت ومشات طفات التلفازه وشعلات واحد الموسيقى غريبة وجلسات وغمضات عينيها وما بقاتش تتهضر، ودارت بحال دارت جلسه تامل. وحنا جالسين تنشوفوا فيها ما عارفينهاش تدير. شوية شوية وهي تحل عينيها وقالت لنا انا عندي واحد الطريقة باش نحضر القرين ديال شي وحده فينا. كنزه وسمر بداو تيشوفوا في بعضياتهم، وهي بدات تشوف فيهم، بدات تضحك وبدات تستهزئ بهم وقالت لهم انا عارفاكم خوافات وما غتقدوش ديروها. هما ما رضاوش بها وقالوا هذه راه يمكن هي تتخربق. قالوا لها نقبلوا، علاش لي ما نقبلوش؟ قالت لهم انا عندي واحد الطريقة سهلة باش نحضروا القرين ديال وحده فينا. غنطفيو الضوء ونشعلوا واحد الشمعة وغادي توقف قدام المراية، وغتبقى تتشوف في المراية حتى تبدا تحس بان الملامح ديالها تغيرات. من بعد غتقول سميتها بحروف معكوسة، يعني الا دارتها سمر خاصها تقول راماس 3 المرات. بالفعل سمر قبلات وطفاو الضو في الدار كاملة وعطاوها شمعة شعلوها وداوها لواحد المراية كانت عندهم في وسط الدار كبيرة، ووقفوها قدامها وقالت راماس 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 3 المرات. وفي الحقيقة البنات ب3 كانوا غيموتوا بالخلعه، غير حتى وحده فيهم ما راضية تبين. سمر بقات واقفة تتشوف في المراية شوية وهما يسمعوا الشرجم ديال الصالون تحل بحال شي حد جا ودفعو، والغوات ديال شي وحده. البنات ب3 بهم ماتوا بالخلعه. سمر بدات تقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وشاده ديك الشمعة وتترعد. البنات مشاو تيجريو شعلوا الضو وهي تقول لهم غيتا واش سمعتوا الصوت اللي انا سمعته؟ قالوا لها حتى حنا سمعناه. وهي سمر تقول لهم واش بانت لكم شي حاجة في المراية؟ قالوا لها ما شفنا والو، يلا نعاودو نشوفوا. فاش وقفوا قدام المراية ما بان لهم حتى شي حاجة، غير الانعكاس ديال التصاور ديالهم هما. وهي غيتا تقول لهم راه غير تهيئنا اننا سمعنا داك الصوت، ها هو ما كاين حتى شي حاجة. شوية شوية وهي سمر تغوت وهما يقولوا لها مالكي، وهي تقول لهم شوفوا شوفوا في المراية. وهما داروا شافوا في المراية وهما يتصدموا، لقاو باين لهم في المراية مرا كبيرة ولكنها تتشبه السمر، ولابسه الحوايج كلهم بويض، وجهها كيخلع وكله مجروح وتيسيل بالدم، وحوايجها كلهم مطليين بالدم، وشعرها مشعكك وكحل، وتضحك وتشوف فيهم بواحد الطريقة خبيثة وشيطانيه. وقالت لهم نتوما عيطتوا لي وانا جيت، ومحيت جيت راني خاصني ندي شي وحده فيكم. سمر ما استحملاتش داكشي اللي شافته وسمعات، وطاحت لهم في الارض وسخفات. غيتا وكنزه طلعوا تيجريو للفوق وهما تيغوتوا. دخلوا للبيت ديال كنزه وسدوه عليهم. شوية شوية هما يسمعوا الدقان في الباب ديال البيت ديال كنزه، شي حد تيفرع عليهم. غيتا ما استحملاتش داك المنظر وبقات غادا باللورانيه بقوة الخلعه، وكان الباب ديال البالكون ديال البيت ديال كنزه محلول. بقات غادا باللورانيه وما شافت حتى شي حاجة وهي طيح من البالكون. كنزه فاش شافتها طاحت من البالكون زادت كملات، بقات تتغوت تتغوت تتغوت، تسخفت وطاحت. بقات هاكاك طايحة حتى صبح الصباح. فاش توقدت وحلت عينيها لقات الدنيا مقلوبه، حبابها جاو والبوليس كاينين والدنيا مقلوبه. هزوهم بثلاثة داوهم للطبيب. سمر دخلت في غيبوبة طويله. غيتا من ديك الطيحه ما بقاتش تقدر تمشي وولات تستعمل غير الكرسي المتحرك، وكنزه فقدات النطق ديالها، ما بقاتش تهضر نهائيا. وهذه كانت نهاية ثلاثة الصحابات اللي حاولوا يديروا شي حاجة ما تيفهموش فيها واللي رجعت عليهم بالندامه. لحد هنا قصتنا راها تسالات. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد على القناه.